غنخدموا ابليكاسيون لا اكزرسيس كوريجي ديال لا ميثود سولون لا ميثود ديال لي كو كومبلي. عندنا exercice, عندنا Ratex est une entreprise de confection. واحد الشركة ديال الخياطة ديال النسيج confection هي الخياطة. Elle produit deux pantalons. كتصاوب جوج ديال السراول. Des pantalons pour hommes هي PH كتصاوب واحد السراول بالنسبة للرجال الناس اللي كبار. Et des pantalons pour enfants ou PE هي البونطالون بالنسبة للدراري اللي صغار. Vous disposez des renseignements suivants concernant le mois de juin. بالنسبة لشهر 6 كيعطيونا واحد المعلومات بالنسبة للستوك. الستوك في لو 1 جوان عندنا الثوب تيسي هو الثوب عندنا شحال عندنا 2000 متر كل متر عندنا 52 درهم المتر بيان سور. عندنا هذا بالنسبه لا ماتيير بروميير هذه بالنسبه لا ماتيير بروميير. عندنا دي برودوي فيني يعني دي بونطالون اللي مصابين واجدين. بونطالون بوغ اوم شحال عندنا 200 بونطالون بشحال الثمن ب 120 درهم. لا كل بونطالون كنصاوبوه صابنا 200 الثمن ديال كل واحد 120. بالنسبه لي بونطالون بوغ اونفون شحال عندنا 300 بونطالون بشحال الثمن عندنا 85 درهم لكل بونطالون. هذا الشيء بالنسبه للستوك. دابا نشوفوا لي زاشا دو جوان المشتريات. شنو عندنا تيسو شحال شرينا 8000 متر بشحال ب 55 درهم للمتر. دي فورنيتور واحد لي فورنيتور اللي كتستعملهم الشركه يا اما كيكونوا بحال دابا هنا الخيط الصدايف السلسله. هادو هما لي فورنيتور اللي كيكونوا كنستعملوهم باش نصابوا لي بونطالون. شحال المونطون جلوبال 35000 درهم. بالنسبه لا برودكسيون دو لا بيريود بالنسبه لشهر 6 عندنا durant la période l'entreprise produit صاوبات 4800 بونطالون بوغ اوم وصاوبات 3700 بونطالون بوغ اونفون. هادو هما لا برودكسيون اللي كتصاوب بالنسبه للانتاج. قالوا لنا لا فابريكاسيون دان بونطالون نيسيسار باش تصاوب هاد الشركه باش تصاوب البونطالون ديال بوغ اوم خاصها باش تصاوب السروال واحد شحال خاصها مترو وربع. خاصها 1.25 ديال المترو باش تصاوب بونطالون بوغ اوم يعني خاصها مترو وربع باش تصاوب سروال واحد ديال الرجال. وبالنسبه للسراول ديال الدراري الصغار خاصها 0.75 يعني مترو لاروب باش تصاوب سروال واحد ديال الدراري الصغار. هنايا عطاونا 3 ديغام دو فورنيتور بوغ ان بونطالون بوغ اوم اي ان بونطالون بوغ اونفون يعني كل سروال كنستعملوا فيه 3 دراهم ديال هاد لي فورنيتور اللي شفنا يعني بحال يعني باش نصاوبوا بونطالون بوغ اوم خاصنا 3 دراهم وباش نصاوبوا بونطالون بوغ اونفون خاصنا 3 دراهم يعني بحال. بالنسبه لا مان دوفر ام او دي مان دوفر ديريكت 45 minutes de main d'œuvre directe pour un pantalon homme ou pour un pantalon pour enfant. يعني كل سروال اما لي بونطالون بوغ اوم ولا لي بونطالون بوغ اونفون كل سروال خاصو 45 دقيقه ديال لا مان دوفر. بيان سور هنايا عطاونا الساعه كل ساعه كدير ب 10 دراهم للساعه. بالنسبه لي فونت عطاونا المبيعات بالنسبه للبونطالون ديال لي زوم عندنا خاصنا نبيعوا 4500 بونطالون بالثمن ديال البيع سيتادير
180 بالنسبه للبونطالون بور اون. بالنسبه لي بونطالون بور اونفون شحال خاصنا نصاوبوا 2000 بونطالون بشحال نبيعوهم نبيعوهم ب 95 درهم كل بونطالون. هادو هما لي نونسي. هنا travail à faire. Les prestations réciproques, la répartition secondaire, le coût d'achat du tissu acheté et le coût d'achat moyen avec cumul de stock initial, les coûts de production des produits fabriqués et le coût de production moyen avec cumul du stock initial, les coûts de revient et les résultats analytiques des produits vendus. عطاونا هنا tableau de répartition des charges indirectes, tableau de répartition des charges indirectes كيكونوا فيه des sections auxiliaires وكيكونوا des sections principales. هنا عطاونا les charges indirectes, عطاونا tableau de répartition primaire, عطاونا التوتال ديالهم هي 604,000. bien sûr هاد 604,000 كنقسموها كاينين لي سيكسيون اوكسيليير هما اللي خاصنا نحيدو ثانويين ولا اضافيين خاصنا نحيدهم. عندنا لادمينستراسيون شحال عندنا 72,000. عندنا لونتروتيان شحال عندنا 32,000. بالنسبه لي سيكسيون برينسيبال هما الرئيسيين عندنا لابروفيزيونمون عندنا شحال فيها عندنا 48,000. بالنسبه لاتولي عندنا 404,000. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 48,000. الا جمعنا المجموع ديال هادو كاملهم هاد لي زيليمون كاملهم 72,000 على 32,000 على 48,000 على 404,000 على 48,000 غنلقاو المجموع ديالو هو 604,000. هنا عطاونا شنو هما لي زيليمون اللي خاصنا نحيدو. بيان سور خاصنا نحيدو لي زيليمون اللي عندنا هنايا. عندنا لادمينستراسيون عندنا لونتروتيان هما اللي خاصنا نحيدو. هنا لادمينستراسيون هنا لونتروتيان. هنا عطاونا الريبارتيسيون هذاك ليليمون اللي غنلقاو هنايا. بيان سور غنديروا ليه الريبارتيسيون 10% غنحطوها في لونتروتيان 10% غنحطوها في لابروفيزيونمون 50% غنحطوها في لاتولي و 30% غنحطوها في الديستريبيسيون. هنايا عندنا 10 زائد 10 هي شحال هي 20. الا زدنا عليها 50 شحال غتعطينا 70. الا زدنا عليها 30 غتولي عندنا 100 هي 100%. دونك هنايا داك ليليمون المجهول اللي غنلقاو هنايا في لادمينستراسيون مع لادمينستراسيون هو اللي غنديروا ليه غنقسموه ولا غنوزعوه. عاوتاني هنايا عندنا لونتروتيان مع لونتروتيان غنحلوا النظمه. داكشي اللي غيخرج لينا هنايا غنديروا ليه الريبارتيسيون. غنحطوا 20% في لادمينستراسيون غنحطوا هنايا ما عطاونا 0 في لابروفيزيونمون غنحطوا 60% في لاتوليي و20% في الديستريبيسيون. الا لاحظنا هنايا عندنا 20 الا زدنا على 60 غتعطينا 80. الا زدنا على 20 غتعطينا هي 100%. دونك داكشي اللي غنلقاو هنا هو اللي غنديروا ليه التوزيع ديالو. هنايا عطاونا غنحسبوا بيان سور هنا لي زيليمون اللي غيخرجوا لينا غنحسبوا هنايا التوتال ديال ريبارتيسيون سيكوندير. هنايا حتى نفس الشيء هنا نفس الشيء. هنا عطاونا لا ناتور دو لونيتي دوف متر دو تيسيو اشتي بالنسبه لابروفيزيونمون. يعني غنشوفوا شحال من متر شرينا. هنايا لاتوليي غنشوفوا لي زارتيكل برودوي غنشوفوا شحال صابنا ديال لي برودوي. هنايا بالديستريبيسيون غنديروا الشيفر دافير وغنقسموه على 1000. هنا عندنا 1000 درهم دو فون. اول حاجه نكملوا سيتادير نكملوا هذا الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. هنا باش نفهموا لو بروسيسوس كيفاش كنصاوبوا هاد السراول. بروسيسوس دو فابريكاسيون الطريقه ديال الانتاج ديال هاد السراول. يعني باش نصاوبوا سروال ديال الرجال شنو خاصنا بعدا متر و25
1.25 متر دو تيسيو، يعني باش شحال خاصنا ديال الثوب. مزيان. وخاصنا لي فورنيتور 3 دراهم. 3 دراهم هي الصداف والسلسله والخيط. مزيان. واشنا خاصنا 45 دقيقه ديال لا مان دوفر ديراكت، وكل ساعه كدير عندنا ب 10 دراهم. هذا بالنسبه للبونطالون بوغ اون. دابا نشوفوا بونطالون بوغ اونفون. اشنو عندنا باش نصاوبوا سروال ديال الدراري الصغار خاصنا 0.75 متر ديال التيسيو، خاصنا متر ولا روب ديال الثوب. واشنو خاصنا 3 دراهم ديال لي فورنيتور اللي هما صداف و السلسله والخيط. هنايا عندنا وخاصنا كنحتاجوا 45 دقيقه ديال لا مان دوفر ديريكت، وكل ساعه كدير ب 10 دراهم. هادو هو البروسيسوس. نشوفوا لي دوني هو ستوكاج. شنو عطاونا شنو اللي عندنا اصلا عندنا الماده الاوليه اللي هي الثوب. شحال عندنا 2000 متر. عندنا 2000 متر اللي عندنا ديجا في ستوك، وبشحال شريناها ب 52 درهم. شنو عندنا دي برودوي فيني. عندنا 200 بونطالون، كل بونطالون كيدير صابنا ب 120 درهم. عندنا هذا بوغ لي بونطالون بوغ اون. عندنا بونطالون بوغ اونفون، عندنا 300 بونطالون، كل بونطالون كيدير عندنا ب 85 درهم. هادو لي ستوك. عندنا لا ماتيير بروميير وعندنا لي برودوي فيني. بالنسبه للاشا اشنو شرينا الثوب، شرينا 8000 متر بشحال؟ ب 55 درهم. مزيان. 55 درهم للمتر كار المتر. بالنسبه لي فورنيتور 35000. لا برودكسيون شحال صابوا؟ خاصنا نصابوا 4800 بونطالون بوغ اون، وخاصنا نصابوا 3700 بونطالون بوغ اونفون. هذا بالنسبه للانتاج. بالنسبه لا برودكسيون الفون المبيعات كنصابوا 4000، خاصنا نبيعوا 4500 بونطالون بوغ اون بشحال؟ كنبيعوه ب 180 درهم. وخاصنا لي فون بالنسبه لي بونطالون بوغ اونفون خاصنا نبيعوا 2000 بونطالون بشحال؟ 95 درهم لينيتي. دابا ندوزو نكملوا الطابلو ديال الريبارتيسيون اللي عندنا هنايا. عندنا باش نلقاو كنحطوا النظام. شنو عندنا لادمينستراسيون ايغال 72000 زائد 20% زائد 20% مناش من لونتروتيان. وشنو عندنا عاوتاني؟ عندنا لونتروتيان ايغال 32000 زائد 10% مناش من لادمينستراسيون. ها هي حطينا النظمه. عندنا لادمينستراسيون كتساوي لنا 72000 زائد 0.2 من لونتروتيان، وعندنا لونتروتيان كتساوي لنا 32000 زائد 0.10 ولا 10% مناش من لادمينستراسيون. كنحلوا النظمه هنايا عندنا كنعوضوا في وحده فيهم. عندنا الوغ لونتروتيان ايغال 32000 زائد 0.10 فاش 80000. شنو كتساوي لنا هنايا كنعوضوا فاش كنعوضوا النظمه كما عندنا 32 زائد 8 شنو تعطينا 40000. وهنايا عندنا لادمينستراسيون كنلقاو كنعوضوا يا اما كنديروا عندنا 72000 زائد 0.2 ديال لونتروتيان زائد 10% مناش من لادمينستراسيون هي تعطينا 72000. وهنايا 0.2 راه ضربناها في 32000 غتعطينا 64000. وهنايا 0.2 راه ضربناها في 0.1 تعطينا 0.02 ادمينستراسيون. دونك هنايا فاش كنعوضوا كاع كتخرج لينا لادمينستراسيون كتساوي
عندنا 78400 غنقسموها على 0.92 غتعطينا لادمينستراسيون عندنا 80000. كما كنحلوا النظمه عاديه. دونك لونتروتيان عندنا 40000. كنمشيو لونتروتيان، عندنا لونتروتيان هنا مع لونتروتيان، عندنا لونتروتيان مع لونتروتيان، كنحطوا هذاك الشيء اللي خرج لينا في لونتروتيان كنحطوه بالموان. عندنا لونتروتيان مع لونتروتيان غنحطوه هنايا ناقص 40000. مزيان. وهنايا عندنا لادمينستراسيون. شحال لادمينستراسيون لقينا فيها؟ لادمينستراسيون لقينا فيها هي 80000. 80000 غنمشيو لادمينستراسيون، ها لادمينستراسيون مع لادمينستراسيون، لادمينستراسيون مع لادمينستراسيون. شحال لقينا؟ لقينا هنايا ناقص 80000. كنحطو بلو سين موان. مزيان. دابا خاصنا نديرو الغيبارتيسيون ديال هاد الشيء اللي لقينا دابا. هنايا عندنا 10%، 10%، 50%، 30%. غنقبطو 8000 غنحطو منها 10% هنايا 8000، هنايا 10% عندنا 8000، هنا 50% غتعطينا 40000 ولو غيست هنايا 84000. سيتادير هاد 80000 كنقسموها على هاد لا لين كامله. مزيان. هنايا عندنا 40000. 40000 نمشيو نشوفوا البورسونتاج. عندنا 20%، عندنا 60%، عندنا 20%. دونك هنا هاد 40 غنقسموها. عندنا هنايا غنحطو هنايا 8000، وهنايا عندنا 24000، وهنا عندنا 8000. المجموع ديالهم الا جمعنا غيعطينا 40000. مزيان. هنا عندنا 72000، الا نقصنا منها 80000 شحال تبقى ناقصانا؟ 8000. ها هي 8000. 72000 الا زدنا عليها 8000 نقصنا منها 80000 غتعطينا زيرو. ها هما لادمينستراسيون ما بقاتش عندنا. ندوزو لونتروتيان. عندنا 32000 زدنا عليها 8000 هي 40000، نقصنا منها 40000 غتعطينا 8000. ها هي لي زيليمون تحيدو. هنايا عندنا 40000 زدنا عليها 8000 غتعطينا 56000. هنا عندنا 400 و 4000 الا زدنا عليها 40000 زدنا عليها 24000 شحال تولي عندنا؟ 46800. هنايا عندنا ديستريبيسيون. عندنا 48000 زدنا عليها 24000 زدنا 8000 غتعطينا 80000. مزيان. هنا كانت عندنا توتال ديال ريبارتيسيون بريمير، ولات عندنا توتال ديال ريبارتيسيون سكوندير. دابا بالنسبه لا ناتور دونيتي دوفر، عندنا بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا الميتر دو تيسو اشتي. نمشيو لاشا. لاشا شحال عندنا؟ عندنا 8000. عندنا شرينا شحال عندنا ديال لي زاشا؟ عندنا 8000. 8000 هو اللي نحطوه هنايا. عندنا 8000. بالنسبه لاتولي شنو عندنا؟ عندنا ان ارتيكل برودوي. نمشيو للبرودكسيون. البرودكسيون شنو عندنا؟ عندنا لا برودكسيون عندنا 4800 الا زدنا عليها 3700 غتعطينا 8500. ها هي 8500. جمعنا داكشي اللي كنصاوبو، يعني السراول ديال لي زون والسراول ديال لي زونفون. مزيان. هنايا عندنا 100 درهم ديال 100 درهم دو فون. مزيان. 100 درهم. هنا ما عندنا 1000 درهم دو فون. 1000 درهم دو فون تعطاوها لينا في الطابلو، يا اما كيعطيو 100 درهم ولا 1000 درهم. الاغلبيه كيعطيو 100 درهم، غير هنايا عطيتكم 1000 درهم. دونك هنايا عندنا لي نومبر دونيتي دوفر لقيناهم. دابا خاصنا نحسبوا لو كو دونيتي دوفر. نحسبوا لو كو دونيتي دوفر. هنايا عندنا توتال ديال ريبارتيسيون سكوندير عندنا 56000. غنقسموها على شحال؟ غنقسموها على
8000 ديال المتر ديال التيسيو اللي شرينا، غتعطينا 7. مزيان. دابا ندوزو لاتولي. شحال عندنا؟ عندنا 46800 غنقسموهم على 8500 غتعطينا 46800 مقسومة على 8500 غتعطينا نورمالمون هنايا خاصها تعطينا 5.50. هنا 5.50. بلاتي نشوف هنايا عندنا هنا التوتال وقيلا اللي غلط. هنايا عندنا نعاودو نجمعو. هنايا عندنا 404,000 نزيدو عليها 40,000 نزيدو عليها 24,000. شحال عندنا؟ عندنا 468,000. دونك هنا خاصنا نزيدو واحد الزيرو. هنايا دونك غيولي عندنا المجموع ديال الطابلو ديال لا ريبارتيسيون. عندنا 468,000 غنقسمو على 8500 هي غيعطينا 55.05. ها هو المونطون حطيناه. هنايا ندوزو شنو عندنا؟ عندنا 80,000 إلا قسمناها على 1000 شحال عندنا 80. هادو هما طابلو اللي غنستعملو. سيتادير ها في الكو داشا غنستعملو هاد 7 ديال لابروفيزيونمون. بالنسبه لا برودكسيون غنستعملو 55.05. وبالنسبه لو كو دو روفيان غنستعملو هاد 80 اللي هي ديال ديستريبيسيون. دابا ندوزو باش نحسبو لو كو داشا ديال تيسيو اشتي. عندنا الكونتيتي ديال تيسيو اشتي. شحال شرينا 8000 متر. شحال شريناه؟ ب 55 درهم المتر. لو بري ديال المتر 55. هادو كيتسماو دي شارج ديال هاد المعطيات كيتسماو دي شارج ديال. دونك الطابلو اللي كيكون عندنا باش ديال الكو داشا كيكون عندنا لي زيليمون، كيكون عندنا الكونتيتي، كيكون عندنا لو كو يونيتار ولا لو بري يونيتار، كيكون عندنا المونطون. كنبداو بلي شارج ديريكت. لي شارج ديريكت هو البري داشا. عندنا 8000 متر. مزيان. بشحال المتر؟ كل متر كيدير ب 55. دونك 8000 ضربناه ب 55 غتعطينا 440,000. هادو اللي صابنا دابا سو سون دي شارج ديريكت. خاصنا نزيدو دي شارج انديريكت. ملي غنجيبوهم الطابلو اللي صابنا دابا. هنايا الفري داشا. الفري داشا هما لي شارج انديريكت. عندنا 8000 هي الكونتيتي اللي كنستعملو بيان سور، ولكن هنايا 7 منين نجيبوها؟ غنجيبوها هنايا. هانتوما لاحظتو هنايا شنو عندنا؟ هبطنا 56,000 قسمناها على 8000 عطاتنا 7. دابا شنو غنديرو؟ غنحطو 8000 هاد النومبر دونيتي غنحطوها في الكونتيتي، و7 غنحطوها في لو كو يونيتار. بيان سور 8000 الا ضربناها في 7 شحال تعطينا؟ 56,000. داكشي اللي درنا هنا. ها 8000 ضربناها في 6
ضربناها في 7 غتعطينا 56,000. هنايا عندنا 8,000 نفس الكونتيتي، وهنا عندنا 440,000 إلا زدنا عليها 56,000. 440,000 إلا زدنا عليها 56,000 غتعطينا 496,000. هذا هو لو كو داشا. لو كو داشا فيه دي شارج ديريكت وفيه دي شارج انديريكت. بيان سور دابا خاصنا ندوزو نصاوبو l'inventaire, le CIP, le compte de l'inventaire permanent. قالوا لنا le coût d'achat du tissu صابناه et le coût d'achat moyen avec cumul de stock initial. يعني هي الميثود ديال الكمول. مزيان. شنو كنحتاجو؟ كنحتاجو طابلو فيه لي زيليمون، فيه كونتيتي le coût unitaire montant، c'est-à-dire ديال الستوك انيسيال وديال لونطري، وعاد كنستعملوا دي زيليمون اللي كيكونوا في الجهه الاخرى الكونتيتي لو كو unitaire والمونطون ديال السورتي ولا الكونسوماسيون ولا لوتيليزاسيون، وهنايا كنحسبوا كيبقى لينا لو ريست ستوك فينا. غنبداو بلو ستوك انيسيال. نمشيو نشوفوا ستوك انيسيال شحال كان عندنا. ستوك انيسيال كانت عندنا 2000 متر بشحال؟ ب 52. 2000 متر بشحال؟ ب 52. دونك هنايا نمشيو لهنا، كان عندنا قبل ما نشريو كان عندنا ستوك 2000 متر بشحال؟ ب 52. بيان سور 2000 الا ضربناها في 52، 2000 نضربوها في 52 غتعطينا 104,000. وشنا نزيدو عليه لونطري. لونطري منين كنجيبوه من الكو داشا. هاد الكو داشا اللي خرج لينا هاد لالين هي اللي كنهزوها كنحطوها ثالثا. عندنا 8000 فوا 62 غتعطينا 496,000. هنا الا زدنا عندنا 104,000 باش نجمعوا الكموب. عندنا 104,000 الا زدنا عليها 496,000. 496,000 تعطينا المجموع غيخرج لينا هو 600,000. وإلا بغينا نلقاو هنا سيتادير الجلوبال، إلا بغينا نلقاو لو كو يونيتير غنقسمو على الكونتيتي. هنايا عندنا 2000 زائد 8000 غتعطينا 10,000. دونك هاد 600,000 غنقسموها على 10,000 شحال تعطينا؟ غتعطينا 60. مزيان. دابا نمشيو نشوفو الكونسوماسيون. الكونسوماسيون قلنا بان هنايا قلنا بان كل سروال خاصو متر 25. دونك كي غنديرو عندنا غنضربو عندنا 1.25 غنشوفو شحال كنصابو من في البرودكسيون. شحال بونطالون لي بونطالون شحال عندنا 480. عندنا 4800 غنضربوها فوا 4000 و 4800. علاش؟ حيت قلنا كل سروال خاصنا 1.25 ديال الثوب، يعني غنقبطوا النومبر ديال لي بونطالون برودوي غنضربوها فوا النومبر ديال الكونسوماسيون ديال التيسي. مزيان. هذا بالنسبه لي بونطالون ديال لي زون. ندوزو نشوفوا لي بونطالون ديال لي زونفون شحال خاصنا. 3700. مزيان. شوفوا خاصنا نصابوا 3700 سروال، وكل سروال شحال خاصو ديال الثوب؟ شحال خاصو ديال الثوب؟ خاصو 0.75 متر، يعني هو 0.75.
هي المجموع غنلقاو 8775 متر. هي كيفاش درنا؟ قبطنا النومبر ديال الكونتيتي برودويت 4800 ضربناها في 1.25 زدنا عليها 3700 فوا 0.75 باش نعرفوا شحال ديال التوب اللي غنحتاجو. ها هي خرجت لينا هنايا 8775. ها هي درت لكم هنا الميثود. ها هي تيسي ايتيليزي بونطالون بوغ اوم، عندنا 4800 ديال لي بونطالون فوا 1.25 ديال التوب اللي غنحتاجو غتخرج لنا 6000. بالنسبه لي بونطالون بوغ اون فوا شحال خاصنا نصابو؟ 3700. شحال خاصنا ديال التوب؟ 0.75 متر، دونك غتعطينا 2775. الا زدنا 6000 على 2775 غتعطينا هي 8775. بيان سور اشنو كنحتاجو هنايا؟ الكميب. هذاك الشيء اللي كيخرج لينا هنايا هو اللي كنحطوه في هاد لا لين ديال الكميب هنايا. بيان سور هنايا غنقبطو عندنا 8775 غنضربوها في 60. شحال تخرج لينا؟ غتخرج لينا 526500. 526500. مزيان، هذا هو الكونسوماسيون اللي غنحتاجو. شحال ديال التوب؟ دابا خاصنا كيفاش نحسبوا ستوك فينا. ستوك فينا كيفاش كنديرو؟ هو ستوك انيسيال بلس لاشا موان كونسوماسيون كتعطينا ستوك فينا. دونك غنديروا هاد القاعده، عندنا 2000 ديال ستوك انيسيال زدنا عليها لي زاشا 8000. شحال غتولي عندنا؟ غتولي عندنا 10000. غنقصوا منها 8500 8775. شحال غتولي لنا؟ شحال غيبقى لينا؟ غتبقى لينا 1225 ديال التوب اللي غيبقى لينا. بيان سور لو كو يونيتير هو هادشي اللي جبناه هنايا، هو هاد الكميب اللي حسبناه هنايا. غنضربو 1225 غنضربوها فوا 60. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 73500. 73500. هنايا غنجمعوا هاد لي زيليمون كما جمعنا هنايا. غنجمعوا عندنا 73500 نزيدوا عليها 526500 غتعطينا هي 600000. وعاوتاني هنايا عندنا 8775 زائد 1225 يعطينا ديما. دائما هنا تاكدوا بان ليكيليبر هادشي اللي عندكم هنا هو هادشي اللي عندكم هنايا، سيتادير هادو متساويين. حسابنا دابا صابنا لو كو داشا وصابنا لانفونتير بيرمانون ولا الكونت دانفونتير بيرمانون ديال الكو داشا. دابا غندوزو باش نصابو لو كو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون غنصابو ديال لي زون بوحدو وديال لي زونفون بوحدو. عندنا هنايا عندنا دائما كنلقاو لي شارج ديريكت لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما كيكونوا عندنا لي دوني هما هاد الفوقانيين تيسو والفورنيتور سو سون دي شارج ديريكت. وعندنا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت منين كناخذوهم لي شارج انديريكت كاينين هنايا. كاينين لي شارج ديريكت ديال المان دوفر ديريكت وكاينين عندنا لي شارج انديريكت ديال المان دوفر. عندنا جوج. نبداو بالتيسو. بالنسبه هنا خاصنا نشوفوا هنايا كما حسبنا هنايا، يعني كنصابوا 4800 بونطالون. شحال خاصنا ديال التوب؟ هنايا لا برودكسيون ها هي 4800 غنضربوها فوا شحال ديال التوب؟ شحال نضربوها فوا 1.25. 1.25 شحال تعطينا؟ يعني غير لي بونطالون مقبيله جمعنا
الثوب اللي غيخصنا في لي بونطالون بوغ اوم اي بوغ فام. دابا غنحسبوا غير شحال غيخصنا في لي بونطالون بوغ اوم، شحال خصنا ديال الثوب. يعني خاصنا نصاوبوا 4800 بونطالون، كل بونطالون كيخصنا ديال الثوب خاصنا متر و25. ها هي ضربنا 4800 ضربناها في 1.25 تعطينا 6000. بيان سور هنا خاصنا لو كو اونيتير. لو كو اونيتير ملي كنجيبوه من السيب، من الكونت دانفونتير بيرمانون 60. دونك غنضربوها في 60 مزيان. 6000 الى ضربناها 60 غتعطينا 360000 مزيان. بالنسبه دابا ندوزو بالنسبه لي بونطالون. بالنسبه لي بونطالون شحال خصنا نصابو 3700 بونطالون، وكل بونطالون ديال لي زونفون شحال خاصنا 0.75 ديال الثوب. دونك غنضربو 3700 في 0.75. مقبيلات عطاو جمعنا الثوب اللي خاصنا لي بونطالون بوغ اوم اي بوغ اونفون. دابا غنديرو كل واحد بوحدو. خاصنا 2700 و 2775 ديال الثوب. واحد ثاني. وبيان سور هنايا شحال عندنا 60. هو اللي جبناه من هاد الطابلو. الا ضربنا 2775 نضربوها في 60 شحال تعطينا 1000، تعطينا 166500. الا لاحظتوا هنايا بانهم هنا عندنا 6000 الا زدنا عليها 2775 غتعطينا 8000. هذا الشيء اللي هنايا قلنا ديال الثوب. خاصنا الثوب باش نصاوبوا لي بونطالون بوغ اوم اي بونطالون بوغ اونفون. هنايا درناهم مجموعين 8775 مجموعين. هنا كل واحد كنديروه هنا كندوزوهم كل واحد كندوزو 6000 بوحده، كنقسموهم 6000 بوحده و2075 بوحده. دابا نشوفوا لي فورنيتور. قلنا لي فورنيتور هما داك الصدف والخيط والسلسله اللي كتحتاج. يعني كل سروال كيحتاج 3 دراهم. نشوفوا شحال ديال لي برودوي شحال صابنا حنا، شحال غنصاوب. بالنسبه هنايا عندنا لي بونطالون شحال غنصابو 4800. دونك 4800 غنضربوها فاش في 3، حيت قلنا كل سروال خاصو 3 دراهم ديال لي فورنيتور. دونك غنضربوها فوا 3 غتعطينا 14400. ها هي عندنا لا كونتيتي برودويت فوا لو بري unitaire غتعطينا 14040. ندوزو هذا بالنسبه لي بونطالون بوغ اوم. دابا غندوزو لي بونطالون بوغ اونفون. شحال عندنا 3700 ديال لي كونتيتي برودويت غنضربوها فوا 3 حتى هما بحال الاخرين. دونك غنضربوه فوا 3 شحال غتعطينا 11100. ها هي ضربنا 3700 فوا 3 غتعطينا 11000. هنا حسبنا الثوب، حسبنا لي فورنيتور. اشنو مازال ناقصنا لا مان دوف. ناقصنا لا مان دوف. عندنا 45 دقيقه ديال لا مان دوف ديريكت، وكل دقيقه كدير ب 10 دراهم. مزيان. شحال عندنا ديال لا كونتيتي برودويت؟ شحال عندنا 4800. غنضربوها بشحال؟ غنضربوها 45 ياك 45 دقيقه غتعطينا هذا الشيء. ولكن حنا بغينا بالساعه، بغينا شحال للساعه. دونك غنقسموا على 60 دقيقه هي ساعه. دونك بالنسبه للبونطالون شحال كنحتاجو 3600 ساعه. ها هي
حسبناها 3600. بيان سور لو بري ديال لور شحال 10 دراهم، دونك 3600 الا ضربناها في 10 غتعطينا 36000. دابا ندوزو لي بونطالون بوغ اونفون. شحال عندنا كنصابو 3700. مزيان. كل بونطالون شحال خاصو 45 دقيقه، هو 45. وحنا ما بغيناش بالدقائق، بغينا بالساعات، حيت حنا كنخلصوا بالساعه. دونك غنقسموا على 60 60 60 60 ساعه فيها 60 دقيقه. دونك غنضربوا شحال تعطينا 2775. 2775 ها هي عندنا 2775. فاش غنضربوها عندنا كل ساعه بشحال كدير؟ عندنا ب 10 دراهم. دونك هذا المونطون اللي خرج لينا 2775 ساعه غنضربوها في 10 دراهم غتخرج لينا 27750. هنايا هادو وزنا عليهم عندنا تيسي. Ce sont des charges directes. Fourniture, ce sont des charges directes. Le main d'œuvre directe, ce sont des charges directes. هنايا سالينا مع لي شارج ديريكت. عندنا تيسو، عندنا الثوب، عندنا لا مان دوفر ديريكت. هادو كاملهم سو سون دي شارج ديريكت. ولكن باش نكملوا الكود برودكسيون اش غيبقى لينا؟ غيبقى لينا شارج انديريكت ديال لا برودكسيون. ملي غنجيبوها من لاتولي. شنو عندنا هنايا عندنا لي دو شو الطابلو. هنا عندنا الطابلو. ها نتوما الا لاحظتوا هنايا هنا جمعنا لي زارتيكل مجموعين. عندنا 8500 مجموعين هما لي بونطالون ديال بوغ اوم و بوغ فام. دابا الا بغينا نديرو كل وحدين بوحدهم غنقسموهم، يعني غنديرو ديال الرجال بوحدهم ونديرو ديال الدراري صغار بوحدهم. ولكن فاش غنديروهم غنقسموهم. ها ما قسمناهم. اول حاجه هنايا هي 8000، عندنا 4800 الا زدنا عليها 3700 4800 الا زدنا عليها 3700 هي 8500. هنا هي هاد المونطو اللي خرجنا هنايا. غير هنا كنقسمو كنديرو لي بونطالون ديال بوغ اون بوحدهم وديال فا ديال اونفون بوحدهم. دونك هنايا نقسموهم، ولكن هنايا غنحتاجو لهاد لو كو ديال دونيتي دوفر. يعني غنقبطو 4800 غنضربوها فوا 55.05 وغنقبطو 3700 غنضربوها فوا 55.05 بحال غنقسموهم. هنايا عندنا 4800 الا ضربناها فوا 55.05 غتعطينا 264240. مزيان. ونقبطو عاوتاني 3700 غنضربوها فوا 55.05 غتعطينا 200 و3685. باش نتحققوا نشوفوا واش داكشي اللي عندنا في الطابلو اش غنديروا غنجمعوهم. نزيدوا على 200 هادي غنزيدوها على هادي هي غنزيدو عليها 264240. نشوفوا شحال المجموع. غتعطينا 467925. نمشيو نشوفوا واش هي داكشي اللي عندنا في الطابلو د ريبارتيسيون. هنايا لا ديفيرونس هو داكشي اللي مشى لينا في الفيرغول. ناقص 468 هي 75 مشات لينا في الفيرغول. علاش؟ حيت مقبيلات فاش قسمنا 468000 قسمناها على 8500
شنو عطاتنا؟ عطاتنا الفصيله 0.، حنايا خدينا غير 55.05، ما خديناش هاد الشيء لو غيست، هذاك هو اللي دار لينا لا ديفيرونس ديال 75. دونك وصلنا لهنايا، صاوبنا لقينا لي شارج ديريكت اللي هما تيسيو ولي فورنيتور والمان دوفر ديريكت، وزدنا عليهم لي شارج انديريكت جبناهم من لاتولي ديال من الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. دابا يمكن لينا نحسبوا لو كو دو برودكسيون. عندنا 3600، عندنا 360,000 إلا زدنا عليها 14,400 نزيدو عليها 36,000 نزيدو عليها 264,240 يعطينا 664,640. إلا بغينا نلقاو لو كو انيتار، هنا الكونتيتي برودويت هي 4800، دونك غنقسمو على 4800 غتعطينا 140.55. هذا الشيء بالنسبه لي بونطالون بوغ اون. دابا ندوزو لي بونطالون بوغ اونفون. شنو عندنا؟ عندنا تيسي، عندنا 166,500 نزيدو عليها لي فورنيتور، عندنا 11,100. شنو نزيدو عليها؟ نزيدو عليها 27، نزيدو عليها المان دوفر ديالها 27,750. غنزيدو عليها 200 و 3,685 اللي غيعطينا المجموع ديال 409,035. بيان سور هنا المونطون جلوبال الا بغينا، هنا عندنا الكونتيتي ديال لي بونطالون دونفون عندنا 3,700، دونك غنقبطو 409,035 غنقسموها على 3,700 غتعطينا 110,000. 110.55 110.55 هو لو كو ديال البرودكسيون ديال كل بونطالون بوغ اونفون. هنا لقينا لي كو دو برودكسيون. الا بيان سور هنا في ترافاي افير خاصنا نحسبوا لو كو، حسبنا لو كو دو برودكسيون، دابا خاصنا نصابوا لو كو دو روفيان. ولكن قبل ما نصابوا الكود روفيان حتى هو خاصنا نديروا ليه السيب ديال هو الكونت دانفونتير بيرمانون ديال لي برودوي فيني. قالوا لنا هنايا بان ستوك ديال لي برودوي فيني كانت عندنا 200 بونطالون، كانت عندنا 200 بونطالون، كل بونطالون 120. ها هي عندنا 200 120 200 120 200 120. مزيان. هذا كنهضروا على لي بونطالون ديال لي زون. شحال زدنا عليه البرودكسيون؟ زدنا عليه 4,800. هنايا عندنا 4,800 بشحال؟ المونطون لو بري يونيتير 140.55 والمونطون جلوبال 674,640. هنا هاد لا لين كنهزوه كنحطوه، هو اللي كنديرو في لونطري، هو اللي كنحطوه هنايا. كانت عندنا في ستوك كانت عندنا 200 وزدنا عليها 4,800. شحال يولي عندنا؟ يولي عندنا 5,000. مزيان. هنايا شحال كانت عندنا؟ كانت عندنا 24,000 زدنا عليها 674,640. شحال تولي عندنا؟ تولي عندنا 698,460. الا بغينا نلقاو الكميو
اشنو غنقسمو على الكونتيتي اللي عندنا 5000. عندنا غتعطينا 139.728. مزيان، ها هي لقيناها. غنمشيو للجهه الاخرى. اشنو عندنا سورتي هما لي فون غنمشيو للفون. الفون عندنا بالنسبه للفون عندنا شحال غنبيعو 4500 بونطالون بو اون. ها هي 4500. شحال غنديروهم؟ غنستعملوا الكميب منين جبناه؟ هادشي اللي خرج لينا هنا هو اللي كنهزو كنحطوه هنا. هادشي اللي خرج هنا هو اللي كنحطوه هنا. بيان سور هنايا عندنا 4500 غنضربوها في 139.728 غتخرج لينا 628776. مزيان. دابا باش كان عندنا في السطوك كانت عندنا 200 واخا ديال لي برودوي اللي واجدين. زدنا عليهم شحال صابنا 4800. هي ولات عندنا 5000. هاد 5000 غنبيعوا منها 4500. شحال غيبقى لينا في السطوك فينال؟ غتبقى لينا 5000. كنهضروا هنايا على لي برودوي فين. دونك 500 غتبقى لينا 500 الا ضربناها في 139.728 غتعطينا 69864. بيان سور باش نجمعوا الجلوبال غنزيدو على 628,776. شحال غيعطينا؟ غيعطينا 698,640. بيان سور الا قسمناها على 5000 حيت هنا عندنا 4500 الا زدنا عليها 4500 الا زدنا عليها 500 تعطينا 5000. شحال تعطينا 139. دونك هنا عندنا ليكيليب. ولكن هذا يلا البونطالون بور اون. دابا بور اونفون غنمشيو نشوفوا ستوك انيسيال. بالنسبه للستوك انيسيال شحال عندنا؟ كانوا عندنا واحد لي بونطالون بور اونفون لي واجدين عندنا 300. مزيان. 300 بشحال؟ ب 85. دونك غنحطوا 300 نضربوها ب 85. 300 غنضربوها ب 85 شحال تعطينا؟ غتعطينا 25500. مزيان. شحال صابنا ديال لي برودوي اللي صابنا ديال لي بونطالون؟ صابنا 3700 بشحال؟ 110.55 غتعطينا 409,035. غنهزو هاد لالين كامله غنحطوها هنا. ها هي هزينا لالين كامله حطيناها هنا. دونك في المجموعه شحال يولي عندنا؟ كانت عندنا 300 ستوك، زدنا صابنا عليها 3700. هي شحال تولي عندنا؟ تولي عندنا 4000. مزيان. كانت عندنا 25,500 الا زدنا عليها 409,035. هي شحال تولي عندنا؟ تولي عندنا 434,535. مزيان. هذا الجلوبال. الا بغينا نلقاو الكميب، شنو الكميب؟ خاصنا نقسمو على الكونتيتي اللي هي 4000. شحال غنلقاو الكميب؟ غنلقاو هو 108.63. هذا اللي لقينا الكميب هو اللي كنحطوه في الجهه الاخرى. ها هو اللي حطيناه هنا. دابا غنشوفوا شحال اللي غنبيعوا وشحال غيبقى عندنا في السوق. شحال غنبيعوا 200 بونطالون بور اونفون. ها هي حطينا 200. دونك 200 هنايا بقى عندنا. دونك 200 غنضربوها فوا الكميب. الكميب عندنا 108.63 غتعطينا 200. عندنا 2000 عندنا 2000 فوا 108
غتعطينا 217260. هادو هما داكشي اللي كنبيعو. دابا نشوفو شحال غيبقى لينا في الستوك. كان عندنا في الستوك كانت عندنا 300، زدنا صاوبنا عليها 370,000. شحال تعطينا؟ غتعطينا 400. تعطينا 4000. غنقصوا منها داكشي اللي غنبيعو 2000 بونطالون. شحال تبقى لينا؟ 2000. دوك ستوك فينال غيبقى لينا 2000. هنايا نفس الحاجه غنضربو 108.63 اللي هو الكميب اللي لقينا هنايا. بيان سور غيخرج لنا نفس المونطون. هنايا خاص تخرج لنا ليغاليتي. هنا 4000، هنا 4000، هنا 108.63، هنا 108.63، هنا 434,535 حتى هنايا نفس الشيء. مزيان. دابا صابنا الكود برودكسيون ديال البونطالون بور اوم و بور فام، وصابنا السيب الكونت دانفونتير بيرمانون. دابا غندوزو باش نحسبوا الكود غوفيان. الكود غوفيان اشنو كنديروا؟ هذا الشيء اللي خرج لينا هنايا. بحال دابا هنايا في السورتي شنو عندنا؟ عندنا 4500، عندنا الكميب اللي هو 139.728، المجموع ديالهم كيعطينا 628,776. هذا الشيء اللي لقينا هنايا هو اللي كنحطو في الكود برودكسيون. هو اول حاجه كنبداو. مزيان. نفس الشيء بالنسبه لي بونطالون بور اونفون. شنو عندنا؟ شنو لقينا في الفونت عندنا 2000 بشحال؟ 108.63 بشحال المونطون جلوبال؟ 217,260. نفس الشيء كنحطوه هنا. ها هي دابا سالينا معاها. هادو لو كود برودكسيون كنجيبوه من السيت، من الكونت دانفونتير بيرمانون، من السورتي ولا من لي فون. دابا غيبقاو لينا لي فري دو ديستريبيسيون اللي هما سو سون دي شارج انديريكت. غنمشيو نجيبوهم من الطابلو ديال الريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. هنايا عندنا 80 في لو كو دونيتي. مزيان. ولكن كيفاش غنلقاو البري ولا الكونتيتي؟ الكونتيتي كي غنديروا ليها عندنا 4500 هي لي فون، غنضربوهم فوا البري اللي هي 180 غتعطينا 810,000. هنا عطاونا في الطابلو بان راه قالنا 1000 درهم. دونك غنقسمو على شحال؟ غنقسمو على 1000. شحال تجينا؟ 810. دونك هنا 810. دونك هنايا في الكونتيتي شنو كنديرو؟ ها هي راه عندنا هنايا، ها هي راه كاينه كتبان هنايا تحت، هي الكونتيتي فوندو فوا البري دو فونت كيعطينا لو شيفر دافير ديال ان سول برودوي كنقسمو على 1000 درهم سور فون، هي غتعطينا 810. بيان سور كنضربوها في 80 هي اللي عندنا في الطابلو. ها هي 80. دونك عندنا 8010 الا ضربناها في 80 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 810 الا ضربناها في 80 غتعطينا هنايا. دونك هنايا خاصنا 1 0. هي خاصنا 64,800. مزيان. بالنسبه لي بونطالون بور اونفون عندنا 2000 الا ضربناها 95 غيعطينا الشيفر دافير ديال غير لي بونطالون بور اونفون، وغنقسمو بيان سور على 1000 غتعطينا 190.
190 فاش غنضربوها في 80. 80 جبناه من الطابلو ديال لي شارج انديريكت. ها هي عندنا 190 غنضربوها في 80 تعطينا 15200. مزيان. دابا باش نصابو لو كو de revient ديال لي بونطالون pour homme. عندنا 828776 غنزيدو عليها 64800 غيعطينا المجموع، يعطينا 693576. بيان سور هذا المونطون جلوبال. الا قسمناه على هنايا حيت عندنا هنا لا كونتيتي فوندو هي 4500، دونك نقسمو على 4500 شحال تعطينا نورمالمون. هنايا تعطينا، نعاودو الحساب نشوفو، سمية 28776 زائد 64800 غتعطينا 693576. إلا قسمناها على 4500 شحال تعطينا؟ غتعطينا 154. هنايا 154 le coût de revient unitaire. دابا ندوزو لي بونطالون بور انفون. شنو عندنا؟ 217000 و 260. مزيان. اشنو نزيدو عليها؟ نزيدو عليها 15200. غتعطينا 332460. هذا المونطون جلوبال. الا بغينا نقسمو على نلقاو لو كو يونيتير ولا لو كو دو روفيان يونيتير، نقطو 223460 غنقسموها على 2000 غتعطينا 116.23. دابا وصلنا للكو دو روفيان، سيتادير الشركه كتصاوب لي بونطالون بور اوم سراود ديال الرجال، كتصاوب منهم 4500 بونطالون. شحال كيتقام عليها؟ كيتقام عليها 154.12 الواحد، والتكلفه الاجماليه هي 693576. بالنسبه لي بونطالون بور اونفون سراول ديال الدراري الصغار، شحال كتبيع الشركه؟ خاصها تبيع 2000 بونطالون. وشحال كيتقام عليها؟ كيتقام عليها 116.23 بواحد التكلفه اجماليه ديال 233460. دابا خاصنا نحسبوا الريزولتا اناليتيك. الريزولتا اناليتيك هي لا ديفيرونس اونتر البري دو فونت والكو دو روفيان. غنمشيو نشوفوا لو بري دو فونت بشحال كيتباع هادشي. البري دو فونت، البري دو فونت ديال بالنسبه لي بونطالون بي اش، بونطالون بور اوم، عندنا 4500 بونطالون. شحال كتبيعهم الشركه؟ كتبيعهم 180. هي المجموع شحال غنلقاو؟ خاصنا نلقاو 4500 فوا 180 هي شحال غتعطينا؟ غتعطينا 810000. هذا هو لو بري دو فونت، هذا هو لو شيفر دافير ديال لي بونطالون بور اوم. دابا ندوزو نشوفو لي بونطالون بور انفون. بالنسبه لي بونطالون بور انفون شحال كيتصاوب؟ خاصنا 2000 بيان سور. بشحال الثمن؟ ب 95 درهم. هي غنلقاو الشيفر دافير ديال 190000. هنا عندنا 2000 ضربناه في 95 غتعطينا 190000. دابا باش نحسبوا الريزولتا اناليتيك هي لا ديفيرونس اونتر لو بري دو روفيان، لو بري دو فونت هو لي شيفر دافير موان لو كو دو روفيان، هو داكشي بشحال كتبيع الشركه موان داكشي بشحال تقام عليها. دونك هنايا عندنا بالنسبه لي بونطالون بور اوم عندنا 810000 ياك، نقصوا منها 693576.
810,000 غنقصو منها 693,576. شحال غتبقى لينا؟ غتبقى لينا الريزولطا اللي هي بوزيتيف ديال 116,424. مزيان. الا بغينا هنا سيتادير الربح الاجمالي، شحال كتربح الشركه فاش كتبيع هاد لي بونطالون، كتبيعهم بواحد الثمن وهي اصلا كيتقاموا عليها بواحد الثمن. الا بغينا نلقاو الريزولطا اناليتيك ديال شاك بونطالون بوغ اوم، شنو غنديرو؟ غنقسمو على الكونتيتي. شحال عندنا؟ 4500. هي تعطينا هنايا 25.872. يعني اش كتعني هاد 25.872؟ يعني الشركه كتبيع البونطالون واحد كتبيعو ب 180، هو اصلا بشحال مقيوم عليها؟ مقيوم عليها ب 154.12. دونك 180 الا نقصناها 154.12 غتعطينا 25. هذا هو الربح اللي كتبيع. كل سروال باعتو الشركه كتربح فيه 25 درهم فاصله 872. هذا الشيء بالنسبه للبونطالون بور لي زون. ندوزو لي بونطالون بور اونفون. عندنا البري دو فونت الجلوبال هو 190,000. غنقصو منها شحال كيتقام عليها، شحال كيتقام على الشركه؟ 232,640. هنايا الا كتلاحظوا هنا خرج لينا بوزيتيف، يعني الشركه كتربح. هنا خرج لينا بالموان، سيتادير الشركه خاسره. بالنسبه لي بونطالون بور اونفون الشركه كتخسر. شحال كتخسر؟ كتخسر واحد الباخت اجمالي ديال شحال؟ ديال 42,640. هذا سيتين باخت جلوبال. الا بغينا نشوفوا شحال كتخسر كل سروال، دونك غنقسموا على الكونتيتي فوندو اللي هي 2000. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 21.23. 21.23 شنو كتعني؟ كتعني بان الشركه كتبيع ان بونطالون بوغ اونفون. شحال كتبيعو؟ كتبيعو ب 95 درهم. وهو بشحال اصلا كيتقام عليها؟ لو كود روفيان، التكلفه ديال السروال شحال كيتقام عليها؟ كيتقام عليها ب 116.23. دونك الا قسنا 95 نقصنا منه 116.23 غتعطينا 21.23. يعني الشركه كتبيع بالخساره، هو كيتقام عليها 116 درهم وهي كتبيعو ب 95. دونك كتخسر كل سروال كتخسر فيه 21.23. هذا بالنسبه للسراول ديال لي زونفون. دونك الشركه راه رابحه في لي بونطالون بوغ لي زون، ولكن في لي بونطالون بوغ لي زونفون راه خاسره فيهم. دونك خاصها تعاود تشوف لي شارج كيفاش. لا الا كان هذا المنتوج غير مربح الشركه، بالاحسن ما تبقاش تصاوب لي بونطالون بوغ لي زونفون، تبقى تصاوب غير لي بونطالون بوغ لي زون حيت هما اللي فيهم الربح. ميرسي بوغ فوتر اتونسيون. كانت هذه هو ليتود اللي شفنا دابا. واش كاينين دي كيسيون؟